السلام عليكم، السلام عليكم. اليوم وياكم دارك لورد محمد خالد دعبول. اليوم حنلعب Cat and Robot Defense. طبعا اني قانون قناة جديد، بعد ما حنزل حلقات، لانه اصلا حتى شوكت انا منزل حلقات؟ بس مقتطفات هيجي، لانه ما اقدر يعني اواظب على الحلقات اني. فالمهم هسه هاي اللعبة حنلعبها. من اليوم بديت العبها، وبعد هسه اني وين؟ level 29، مرحلة 60. كلش سريع بيها، كلش حبيتها اصلا. خلنا نبدي. انا عندي هذا السلاح اللي فوق، اللون وردي، يشمغ بزونة قوية هياته، وهذا ابو النار يشمغ بزازين لونها احمر. هذا رجعهم لورا. لعبة حلوة كلش، تشبه Battle Cat اذا تعرفوها. هذا ال boss fight، victorious، جوائز fighter. اني فد يوم طلع لي هذا، شلون اقولها، طلع لي، لا شنو هذا اسمي؟ شفت اسمي هسه ما ادري منين طلع. طبعا ما مسمي نفسي، بس هو اذا نروح على ال leaderboard نشوف الاسمي، هم ناطيني اسم داري دقايق، بس ما اعرف منين. حتى جربت من الاعدادات ماكو، edit load ماكو. حنبدي مع مرحلة 61. كنت افكر بيها اطور بعدين. انا عندي هذول البوم من هذا الدماغ اللي مركبه على قلعة. فد يوم هو دا احكي لكم، كنت فد يوم جتني فلوس هواية، فظليت اطور الى ان وصلت هالقد. لا حموت يا على اخر لحظة. هذا صار عندي علم. طبعا انا كان عندي خنزير بدل هذول البوام، بس سويتهم بوم حتى يقاتلون اللي يطيرون. هذا الاخر شي يمكن. اي victorious. ياتي لانكيدوري midnight. ليش اسمي هيك؟ هو هانكي دوري midnight. ما ادري منين اغيره. لا خلينا نبدي مغلق. اشتركوا بالقناة، حطوا لايك اذا عجبكم الفيديو، فعلوا جرس التنبيهات اذا عجبتكم قناتي. ايه victorious. مثلا انا شن دا اطور قبل شوية، شن دا اطور فد شي، ما كنت دا اطور. هذا زين ينطيني فلوس. هاي المغناطيس هنا وين؟ وهنا شلون؟ ها العقل وهياته mind controller. اريد هذا اطوره. غاد لي بعد فلوس. خلينا نروح نقاتل هذول، نحتلها القرى. ذيك لسه هم لعبت هيل هاي بس خسرت، هسه ما حتهور كلش. هي هاي السرعة الأصلية كنت مسرعها أني، بس أنا أقول إذا سرعها أحلى تصير، وهم يعني السرعة الوقت. ايش قدامي؟ إيه ها هي. يا ساحر حيموت. لا ساحر. بس هذه ليزر. هذا الاستامنا مالتي. لا بس راح الساحر انتهينا. هذا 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 لك يلا. لك لا الاستامنة حتخلص. ها هي ما اقدر لهم هذولي. انا في اليوم قلعتي كلش قوية اسويها. صارت ها هي. أوه. حستسلم لان اذا اظل اطول كلش هواية. ما استسلم. ها هيك خل اعوفهم. استسلمت. ها هي. ايه راح. يلا عاد خسارة. شنو هذول ما عاجبهم يخسرون؟ هنهي الفيديو هنا. لا تنسون الاشتراك على المود ليونايدس، واذا عجبتكم قناتي حطوا like، والفيديو همينه. لا قصدي يعني انه اشتركوا بالقناة اذا عجبتكم فيديوهاتي، وحطوا like على الفيديو اذا عجبكم، وفعلوا جرس التنبيهات حتى يوصلكم الفيديو رأسا. مع السلامة. كان وياكم دارك لورد او حمود وخالد دعوون.